بص بقى الشقة يا جماعة تضرب تقلب. يعني جايباها كده فوقيها لتحتيها. المشكلة ان انا عيانة انا وعيالي، بقالنا حوالي 15 يوم عيانين، ما بنقدرش نقوم نعمل حاجة. بدل انا بقى ما اسيب الشقة في حالها واخليها كده لحد لما ربنا ياخد بايدينا ونخف. لا، ازاي انا اسكت؟ ازاي يعني؟ قمت بقى قلبت الاوض، شلت السجاد وغسلته، وانا عيانة تعبت اكتر. هي السجادة الوحيدة اليتيمة ديت اللي انا سايباها زي ما هي، لاني السجادة دي كبيرة ومش قادرة اشيلها، ولا قادرة انفضها، ولا قادرة اعمل فيها اي حاجة. والشقة زي ما انتوا شايفين كده تضرب تقلب ما شاء الله. فلة. فلة. بعد ما قلبتها بقى فوقيها على تحتها، بس الحمد لله انا غسلت السجاد وخلصت منه. وطلعت بقى التلاجة، عملتها زي معرفش ايه هنا في المطبخ. فبفكر ان انا اشيلها تاني لسه بعد ما فكيت الأوضة. وعملت بقى السريرين بقى قدام بعض عشان هما سريرين فوق بعض. فانا خليتهم يعني الأوضة كده اتبلعت. هبقى اوريها لكم. الأوضة اتبلعت وبقت صغيرة ومش واخدة ولا أي حاجة، والتلاجة كانت فيها. فأنا بفكر بقى أرجع السريرين تاني على بعض وأدخل التلاجة ديت مكانها، لأن شكلها كده بصراحة ما يسرش. عايزاكم تكتبولي في الكومنتات تحت إذا كان مكانها كده حلو ولا لأ. بس أنا الصراحة مش لاقيه لها مكان تاني غير المكان دوت. وزي ما انتوا شايفين كده الشقة تضرب تقلب. أعمل ايه؟ مش عارفة ان انا اقدر اقوم اعمل حاجة، مش قادرة، لان انا عندي بقول لكم بقالي اسبوعين تعبانة انا والبنات، متكسرين ومتدغدغين والله العظيم. وانا بالذات انا بقى، انا البرد اللي ماسكني مش راضي يسيبني ابدا. يعني بصوا، الادوية دي كلها، شايفين كل الادوية ديت؟ ده غير اللي انا شايلاه جوه في الشنطة. ومش عارفة بجد اعمل ايه. المهم في الشقة دلوقتي اللي تضرب تقلب ديت، انا اعمل فيها ايه؟ ولسه ما غسلتش لا، السجاد الحمد لله غسلت، ولسه ما غسلتش ولا الستاير ولا غسلت الملايات ولا غسلت اي حاجة. مش قادرة اقوم من مكاني. انا اصحى من النوم افضل قاعدة وجسمي ووجع جسمي كله، ما اقولكمش هعمل ازاي والله العظيم. مين بقى اللي عامل زي كده؟ اكتبولي في الكومنتات تحت مين خلص شقته ومين لسه. واللي خلص شقته يدعيلي ان انا كمان اخلص ويديني الصحة كده واقوم اخلص اللي ورايا. والله والله يا ابا ما قادرة اعمل حاجة والله.